السلام عليكم، في شباب جاي هناك انا اخدوه ربنا يسلمك. علاء ليه؟ ربنا يستر. اسمك ايه؟ احمد. وربنا يسترك، شكلك ايه؟ اسمك ايه؟ يا عندك كام سنه؟ 19. ممكن اطلب منك رقم صغير خالص؟ اتفضل. عايز بوسه من بوحه. عايز ايه؟ بوسه من بوحه. طب تعالى ادالك. تعالى. اديني بوسه؟ ادالك. لا ايه؟ بهزر معاك والله العظيم. انت عايز تديني بوسه ازاي؟ عايز تديني ايه؟ عايز تديني بوسه ازاي؟ طب ممكن اسالك سؤال خمس. اسم امك ايه؟ عايز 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 ايه؟ عايز